السلام عليكم. في عصرنا ده المعلومة بقت أسهل من أي وقت فات. موبايلك في إيدك وجوجل مفتوح وآلاف الفيديوهات والمقالات عن الحمل والولادة والرضاعة. بس المشكلة مش في وفرة المعلومة، المشكلة بتكون في مصداقيتها. نفس السؤال ممكن تلاقي ليه 10 إجابات مختلفة، وكل واحدة وراها تجربة شخصية مختلفة أو رأي غير متخصص أو معلومة ناقصة، نصيحة سمعتيها في وقت غلط. وأحيانا المعلومة بتكون غلط تماما وخطيرة، وده اللي بيخلي أمهات كتير تدخل الحمل وهي قلقانة، خايفة من الولادة قبل ما توصل لها، محتارة في الرضاعة ما بين كلام الناس المحيطين بيها وكلام الإنترنت. وهنا يجي السؤال المهم: هل ينفع إني أعتمد على معلومات متفرقة ومتناقضة في مرحلة حساسة ومصيرية في حياة طفلي زي المرحلة دي؟ كورس أمومة بلا قلق اتعمل علشان ينقلك من دوامة البحث العشوائي لمصادر علمية موثوقة، علشان تفهمي جسمك صح، مش تحفظي نصايح متفرقة. تعرفي ايه الطبيعي وايه المقلق في الفترة دي، تمشي في رحلة الحمل والولادة والرضاعة بوعي مش بخوف. كورس أمومة بلا قلق مش معمول علشان يديكي نصايح محفوظة، لكنه معمول علشان يعلمك تفكري صح، تفرقي ما بين المعلومة العلمية والتجارب الفردية المختلفة والمعلومات المنتشرة الغير صحيحة. لو تعبتي من كتر البحث ومحتاجة حد يمسك إيدك من أول الحمل لحد الولادة وما بعدها، أهلا بيكي في كورس أمومة بلا قلق. لما المعلومة تبقى واضحة القلق بيقل والتجربة كلها بتختلف، لأنك تستحقي إنك تمري بالرحلة دي وإنتي مطمنة. وخليكي دايما فاكرة إن الأم الفاهمة بتبقى واثقة وهادية.